مرحبا بكم يتمازيغ اسماس. هضرنا على التصويرات فوتوشوب ماذا ونقيسي بايننا واعر اوتاو. اذا انا كنت نصل الفوتوشوب غادي نسكر اوتاو باش يرسم نقل سيزار دايرتن كاك مزيان. كنتصاور كل وين قدا غير داك اللي الزرام غادي نشرحها كنا نشرحها هنا الواتساب حلقه انا نسينا ورم. اذا راه عندنا كوني تصويره اختا هذا نسيتي تحقوق لنا كل الزرام هادي اختا غيلا نسيتي تحقوق ياك باش نتبادل دين موس اوتاو هاتي هو دار الناس غاصه كيسنسك الاسطوره غاصه كيسنسك الفايكنج. اذا هاد الناس تصوير هاد الفايكنج يعني المحاربين الدنمارك هاد الناس غير سيدي هاد الناس اوتاو هاد الناس غينس كيف السوق غاد نجرو خطات غير اللوحطات في كينحين. اذا نسكر اوكي نهري السكام نتقرب عندو نتقرب تفت نختار اللاقوم ندير في التصويره باش تحيد باش يعني مستعده اللي يعني للتعديل تسدني تا غير هاد الناس يختار سنبي تا البروش هذا سنبي غير هذا نبداو من الشعر من الدرو في من الشعر غير حوس ترى الناس من الشعر كله ترى داسه اكايوت الشعر كره داسه. اذا كمل هديتي التعديل راه نسرب الفيديو شويه يلا